بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. اليوم ان شاء الله راح نديروا هذه التحليه تجي بزاف بنينه او بزاف راقيه بمقادير جد بسيطه. فقط تابعوا الفيديو للاخير ورايحه نعطيكم جميع الاسرار والنصائح. قبل ما نبداو في الوصفه نديروا جيم للفيديو، واللي ماشي مشتركه في القناه تضغط على زر الاشتراك باش يوصلها كل جديد. بعدها نبداو في المقادير وفي طريقه التحضير. اول حاجه نبدا بتحضير الكريمه. كما شفتوا عندي كاس الى اصبع من بودره شانتيي تكون نوعيه مليحه، عندي كاس الى ربع من الحليب يكون بارد. ضروري الحليب تاعنا الكميه تاعو تكون قل من كميه الشانتيي. عندي هذا فرomاج ريجيم، تقدروا تستعملوا هذه النوعيه ولا تستعملوا امير، واللي عنده الماسكاربون اكيد يقدر يستعمل ملعقه كبيره. باستعمال الخلاط الكهربائي نخلط جيدا حتى نتحصل على كريمه تكون جد متماسكه. بالنسبه لهذاك الجبن الدور تاعو راح ينقص لنا هذيك الحلاوه تاع الشانتيي وراح يعطينا بنه بزاف بنينه. بنه تجي كيما التشيز كيك. عشاق تشيز كيك هذه التحليه رايحه بزاف تعجبكم. اذا جربتوها اكيد رايحين توليو تعتمدوها في مناسباتكم. شوفوا هنايا الكريمه تاعنا لازم كي نقلبوا ريسيبيون ما تسيحش، لازم تكون بهذا القوام. نحطها في الثلاجه ونمر للمرحله المواليه. هنا عندي كميه من البسكويت، استعملوا اي بسكوي متوفر معاكم. نرحيوه في الاشوار، ماشي شرط يعني يكون رطب بزاف، تقدروا تخليو فيه هكذا حبيبات باش تحصلوا على هذيك القرمشه. كنت ذوبت ملعقه كبيره من لا مارغرين ونخلط جيدا حتى نتحصل على خليط يكون متماسك ما بين البسكوي والزبده اللي كنت ذوبتها. جبت هنا هذ ليفيرين، رايحه نحضر فيهم تحليه تاعي. كنت شاركتهم معكم في الفيديو السابق في فيديو المشتريات. كنت شريتهم ب85 ألف. جاي الحجم تاعهم صغير يا اخي، كاين الصغير والمتوسط والكبير، انا كنت شريت صغيره. كل فيرين حطيت فيها ملعقه كبيره من البسكوي، باستعمال اي اداه ولا ملعقه نجيو نعدلو البسكوي بهذه الطريقه. انا استعملت هذه الاداه تاع العسل. بعدها حطيت الكريمه تاعي في اون بوش باش تجيني الخدمه سهله، وندير طبقه من الكريمه. لازم تكون طبقه الكريمه او طبقه البسكوي بالتقريب متساويين باش هكذا كي نجيو ناكلو تحليه تاعنا ما تجيش غير كريمه وحدها ولا قاطو وحده، هكذا الذوق يجي معتدل بهذه الطريقه. بالنسبه للتزيين انا درت لكم عده تزيينات. هنا كنت درت غاناش او شوكولا، حطيت كميه صغيره من شوكولا دادا، ضفت لها كميه من الحليب وملعقه من الكريمه اللي فضلت لي. حطيتهم على النار وخلطتهم جيدا. هنا خليوه يبرد باش تحطوه فوق الكريمه تاعكم، لانه كنت تحطوه وهو سخون راح الكريمه تذوب ويتخسر لكم الشكل. يعني تتخلط الكريمه مع الشوكولا وما توليش طبقه هكذا تاع الغاناش. كما تقدروا تستعملوا شوكولا اتارتيني تذوبوها وتستعملوها. بالنسبه للتزيين الثاني عندي هذه كريمه البيستاش، كنت ذوبتها على حمام مائي، وندير ايضا طبقه تكون رقيقه بزاف. ضروري انكم تسخنوها، لانه كون ما تسخنوهاش بما انه رانا في فصل الشتاء رايحين تلقاوها كي شغل جامده. لكن كي تسخنوها على حمام مائي شوفوا هنا راح تمشي معاكم بسهوله. كما راكم تشوفوا راني بالملعقه فقط راني نعدل فيها. والكريمه تاعي زينت عليها مباشره، يعني ما دخلش لي فيرين تاعي للثلاجه. نهبطوا الفيرين تاعنا شويه هكذا باش نتحصلوا على سطح يكون املس ومستوي. انا كنت درت معكم 3 تزيينات، وانتم اكتبوا لي في التعليقات وقولوا لي وينه وحده اللي جات مليحه. صراحه في الذوق انا عجبتني بزاف تاع البيستاش، لاني نميل بزاف لذوق البيستاش، وكل واحد والذوق تاعو. انا يعني هكذا درت عده اذواق لانه في العائله كل واحد واش يحب. وبالنسبة للتزيين الثالث كنت استعملت هذه كريمة المرجان. هي ثاني بزاف بنينة. كنت سخنتها على حمام مائي
ونمشيها باستعمال الملعقه هكذا برك بالعقل. بعدها نهبط شويه الفينين تاعي ونمشيها شويه بهذه الطريقه باش نتحصل على سطح يكون ايضا املس. بالنسبه للتزيين تحبوا تخليهم هكذا راهم باهيين، كما تقدروا تضيفوا لهم المكسرات كما درت انا. بالنسبه للشوكولا المرجان كنت درت فيها حبه جوز، وشوكولا حطيت فيها حبه لوز، وكريمه البيستاش. بما انه مش متوفر معايا البيستاش كان عندي نواه كاجو، حطيت حبه في الوسط. كان هذا هو الشكل النهائي للتحليه تاعي، خرجت بزاف هايله والذوق تاعها قد ما نشكر لكم وقليل. لازم تجربوها باش هكذا تحكموا نتوما على البنه. اكيد رايحه نذوق معكم وحده باش تشوفوا الطبقات كيفاش جاو. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم التحليه تاعي لنهار اليوم، وتفرحوني بتعليقاتكم الجميله وتخليوا لي جيم للفيديو. سلام.